نظن فريق قوي الفار. انا شفت مباراه البارح لعبوا البطوله ربحوا 2-1، فريق قوي لا يستهان به. ونظن باللي المهمه ما راحش تكون سهله، لكن اتحاد العاصمه نظن باللي هما ثاني كيكونوا مدعمين من طرف الجماهير تاعهم يقدروا كمان يفار كيك شوز مع كونتر الفار. الجيش الملكي حط الكره واللعب الجماعي تقدر تكون تريز اكسبتابل. ممكن في هذه المقابله يديروا نتيجه. دو فاسون يفو اسوري ان بون ريزولت الماتش عليه. مي انا شو اوبتيميست باسكو شفت تحسن في الاداء كونترالمون على اللقاءات الاولى تاع بن شيخه. اللقاءات الاخيره شفت بوادر تاع لعب جماعي يعني افيكاس. علي بن شيخ من الناحيه التقنيه، هل هي مباراه عبد الحق بن شيخه ام هي مباراه اللاعبين؟ صحيح راح تقول لي ماهوش بن شيخه اللي راح يكون فوق ارضيه الميدان، لكنه يعرف جيدا البطوله المغربيه، يعرف الجيش الملكي نقاط القوه نقاط الضعف، فريق ممتاز. هل الاتحاد يملك حظوظ وافره لتحقيق نتيجه ايجابيه يوم الاحد في ملعب 5 شويليه بدايه من الساعه 8 مساء؟ هذه مقابله كما قلت تاع عبد الحق بن شيخه. علاش عبد الحق بن شيخه هو اللي راح يعطيهم سلاح كيفاش ابوردي هذا الادفيرسير. علاه بريميرمون باسكو هو المدرب تاعهم، ثانيا يعرف الادفيرسير اللي لعب معاه كي كان في المغرب، وثالثا اللاعبين يابليكيو واش يقول لهم المدرب، فهمني؟ نعم. دونك لابوار كيما يقول كان لي بارطاجي اونتر لي جوار بن شيخه. فالتيرا ومن بعد تدخل خلاص عبد الحق يقعد غير يعاود يريغلي امور بالعياط تاعو ولا مي سي تو جوار دامبوزي لور مانيير دو جوي ولا لو ستيل دو جو اللي قال لهم عليها عبد الحق، اي سورتو ديسيد باش تتغلب على لادفيرسير، لان لادفيرسير ماهوش سهل. رشيد باللي عبد الحق بن شيخه يعرف مليح الكره المغربيه، تجوز حوالي 10 سنوات ولا اكثر في المغرب، درب فرق كبيره في المغرب. نظن باللي يعرف ان بتي بو لو نيفو، يعرف لو نيفو دي زيكيب، لو نيفو دي جوار. نظن كيما قال لك سمير على لاميليوراسيون دو جو ميتنون افيك لو طون. نظن لو ديو بن شيخه فريد زميتي كومونس كوميم اميليوري لي شونس باسكو بدا يعرف الفريق، بدا يعرف يجوار، بدا يخدم مع كاع المجموعه، لانه في البدايه ما خدمش مع كل المجموعه تقريبا. كان الكثير من اللاعبين كانوا في المنتخب تاع بوغالا. كي تكون عندك كاع المجموعات تقدر يعني تعمل، تقدر دير عامل اخر. نظن فريق قوي الفار. انا شفت مباراه البارح لعبوا البطوله ربحوا 2-1، فريق قوي لا يستهان به. ونظن باللي المهمه ما راحش تكون سهله، لكن اتحاد العاصمه نظن باللي هما ثاني كيكونوا مدعمين من طرف الجماهير تاعهم يقدروا كمان يفار كيك شوز مع كونتر الفار. الجيش الملكي كونتر الفار. سمير، هذه المباراه تعتبرها بانها مباراه تاكيد في لقاء الذهاب هو اللي راح يكون الاهم ام تعتقد؟ انا اعتقد بان المباراه ستلعب خاصه حول جزئيات، لانها ديربي مغاربي، ربما ما يكونش فيه سكور كبير، ولكن راح يكون كل فريق يبحث ربما كره ثابته، ربما لانه مثل هذه المباريات تلعب على جزئيات، لانه كل فريق بالتاكيد يعرف الفريق الاخر. بيان سور ما نظنش يكون فيها سكور لور كساسوا لالي ولا روتور، ولكن اتحاد العاصمه اللي هي كما شباب الوزداد يحوسوا على التتويج الاول في افريقيا، اصبح ثاني هدف اسونسيال في الشامبيونا. شباب اتحاد العاصمه بالك يتلعب على البوديوم، ولكن لوبجيكتيف تاعهم برينسيبال سي اوسي لا كوب دو لا كاف. بور لو فير لازم يكونوا غدوه افيكاس. اذا شفنا لاعب كيما مزيان في يومه، واذا محيوس صح الاخطاء تاعو مركز اكثر، اذا الحس التهديفي تاعو يكون في نهاره، ممكن اتحاد العاصمه يحقق نتيجه ايجابيه. والجمهور رشيد هل سيحضر بقوه يوم الاحد ثالث ايام العيد؟ لحد الان العدد ماهوش كبير شفناهم في المباراه الاخيره توجور في لو فيراج تاعهم هذاك افيك لو غران تيفو كاع. بون اتحاد العاصمه هذا ربع نهائي كاس، هذا ربع نهائي كاس افريقيا، يعني ننتظروا جمهور اكبر. نعم انا نظن باللي هذا المباراه اللي تحدث عليها الفيراج المره اللي فاتت هي الماتش مع خنشله، لكن الان راح تلعب مباراه تاع بطوله حاجه ومباراه رابطه او كاس الكاف حاجه اخرى. نعم نظن باللي جمهور اتحاد العاصمه ما تعطش لهذه المباريات تاع كاس افريقيا، لان رضوان مباريات كاس افريقيا تمد الشخصيه للفريق. عندما تتوصل الى ادوار متقدمه يولي الفريق عنده شخصيه، اللاعبين يدوا واحد الخبره. نظن هنا الجمهور متعطش باش يشوف هذه المباريات تاع كاس افريقيا، وان شاء الله يكون حاضر بقوه باش يساند الفريق باش يمشي امور للدور. اختمني بالتحكيم. التحكيم نظن باللي يعني شفت انا التحكيم محمد المحمود المنصور اوسيفلي
بور سيت رونكونتر. من باين البلد؟ مانيش عارف الحكم، ماني قريت. هذا محمد المنصور، هذا اما ليبي او من سوداني او وقيلا سوداني، على حسب شوف، على حسب واش راني نشوف. ان شاء الله ما يظلمش اتحاد العاصمه فقط. ان شاء الله ان شاء الله. نخافوا فقط من الكواليس. اذا نغلقوا ملفات المنافسه القاريه ونروحوا مباشره للتحكيم. دائما نتكلموا على التحكيم، على الفار وعلى العنف الذي اصبح مقلق ومقلق للغايه بالنظر للصور التي شاهدناها مؤخرا في العديد من الملاعب الجزائريه. تواصل الاخطاء التحكيميه